لحمه بس. للحمه بس؟ يعني اكلوا لحمه؟ يعني مش بيحرس المكان ولا حاجه؟ طب انت عايزه تربي كلب؟ عايزه اربي كلب وقطه. لا كلب ولا قطه؟ اختاري حاجه واحده. قطه. قطه؟ ماشي شاطر. لا بحب القطه. دوت ايه؟ دوت ايه؟ خروف. خروف. طب قلدي لي كده صوت الخروف. ما ده الايه؟ ده المعزه ولا الخروف؟ ده صوت انهي؟ الخروف. طب احنا بنستفاد ايه من الخروف؟ نستفاد ايه من الخروف؟ نستفاد ايه؟ قولي. انا حاسك عارفه. مثلا اكون ليه؟ دي لعبه في المايك. لا بس انا مش عارفه. يعني مش بناخد منه الصوف ونعمل منه لبس ولا لا بناخد منه الصوف وبعديها نخيط اللبس وبعديها يبقى لبس جديد زي ما ماما عملته لي كده. يعني ماما بتجيب جلد الخروف تعمل لك منه ولا بتشتري بتاع عادي على طول؟